اي الدريقات وحتى الدراري، واش راكم مبروك، الله يدخل عليكم بالصحة وراحة الطانطو. المهم شحال من وحده كتكتب لي في les commentaires، انا كنقرا les commentaires انا، نتوما عفيريتات. وكاينين شي هبيلات كيقولوا لي بغينا نديرو هادي ودرنا هادي ولكن ما صدقتناش هادي، واش نديرو هادي وعلاش ما صدقتناش هادي؟ وكاينين اللي كيقولوا لك صدقت لينا، وكان الدرجات اللي كتصدق لكم الحاجة وكتكتبوها راه ماشي لصالحي انا راه هادشي دايرة خضرة فوق طعام. الدرجات اخرين كاينين عزيز اليوم يقراو les commentaires، ملي تيقراو تيعرفوا بان هاد الحاجة اللي درتها انا صدقت، عطيوها السمية وقولوا شنو اللي صدقت لكم باش الناس اخرين يستافدوا. كان بها ماشي عاد شديتي الحاجة وضربي الطم. والبنات اللي كتقول حاجة صدقت ليها وحاجه ما صدقت ليهاش، حيت ربي ما خالقناش بحال بحال، راه تيقى الله ما بحال كاع. الدليل اللي قال لكم البصمة بصم العالم كامل ما كاينش شي واحد اللي بحال الاخر. وحنا طاقات، كاين مثلا واحد كتجي معاه شي حاجة تطبخ في الماء، كاين شي واحد عزيز عليه شي حاجة غادا ديرها لك كاع في الرماد شميعه، وكاين اللي والو اش ديري عا سميتو مو علقالي عا الشجرة هوائي. ها هو باش انا نبدا نوريكم السحر والعواشر هادي. انتم لا stop هنا، حبسوا هنا وما تمشوش معايا بعيد. دماغي بزربه قال لي كاع زباليتي. المهم انا بغيت نقول لكم راه كاينه شي حاجة اللي بسيطة كتصدق، يعني ما تبقاش تمشي للاعماق، حيت راه ماشي كلشي كتصدق معاه كلشي. بحال دابا كاين واحد النوع ومنهم انا عم خفق والله عا جمر شي فاخر كان ديرو تحت مني بقى يتحرك. المهم تيكون زاد تحت مني وندير رجلي بحال هكايا ونلوح عليه الملحة. تخيلوا معي اخباركم يلا، وتا ندير الملحة ياك ونهز فاخره شاعله كلها او نطفيها في الماء المقري، الماء ديال سميتو البئر، الماء ديال القمره، حيت البالكو عندي في هاد الجهة كنعت لكم على البالكو. تخيلوا يلا الناس يضربوا في اللون وهي ديري هادي وطلع من هنا حيت راه ماشي حنا كنا بحال بحال. عودوا بسطوا، مثلا اليوم درتي هادي غدا ديري هادي بعدو ديري هادي، ومني تعرفي ديك اللي جات معاك ركزي عليها. حيت حنا راه طاقات، حتى كيسحابكم حنا حديد وعندنا النحاس هنا وعندنا الله يا باباكم. نقول لك كلمة زوينة بالزربه الطاقة ديالك نحب نقولها لك نلقاك ضاحكة، نقول لك كلمة خويبه نلقاك شاعل. اي حنا راه شوي كيقلب بابانا والله. وعلاش اختي ما نبقى انا ديما حاسه بداكشي زوين؟ شي حاجة بسيطة، بسيط. انا بحال دابا كان لوبان داكار نتفرقش عليه خويتكم، هذا مركزه عليه وعاطيه لي انا طاقتي بان هذا راه زوين، هو تا عطيني طاقته. ولكن بلا ما نبقاو تتشدي الحاجة كاع راه زوينة بحال هذا، ولا وراه ما كتصدقش، ولا درت هذه وصدقات وراه طعباسه وطالقه الطاقة السلبية. الا الدركات بسطوها. انا كنهضر مع دوك الدريات اللي جربوا معايا بزاف ديال سميتو هادو اللي كندير، هما مشات لي كاس سميكة ما تركزوش معايا، التجارب التجربة الاولى والثانية والثالثة والرابعة وما صدقتلكش، فبسطي غتصدق لك. منهم هاد القضية اللي غنقول لك، بحال واحد السيدة قالت لي كاع انا معايا القضية ديال الحديد كنحميها وكنطفيها، وداك الماء ديالها كنشربو كنرتاح، حيت انت كاع عطيتي الطاقة ديالك بانك تريحك، هذاك الماء ديال الحديد ريحك ارتاحيتي. بلا وحده اخرى كتقول لك ولا شتي انا خاصني نمشي لمولاي ابراهيم ونمشي لمولاي بوعزه ونمشي لهنا وندير فعل ونترك، وخاصني نفقي هذا وما تيصدقش، وخاصني واحد اخر فقي اخر، وخاصني كذا وعاد صدق. نوضي تقعدي العوينة تاع بنادم مع شوية الشبه والحرم اللي كانت جده وجدك كتحيد، ما يبقاش يدور بك لا عوينه لا سحر لا والو. عاشب هاكم كان يتزاد الدري وتقول لك هما جايين الناس يباركوا، عاود جده كتشد لك الشبه والحرمل تحطها لي حدا راسو، الشبه والحرمل تعقدها لي هنا كذا. الا كتعقلت انا كانت اختي الصغيرة كانت دارت لها الشبه والحرمل هنا، يديروا هناك والام تا كديرها وهاكا حيدت العين وحيدت شي حاجة بسيطة بلا ما نكبروا الموضوع. المهم كاينه واحد الحاجة اخرى ثاني كاع ما طاحش لكم على البال وقليل اللي كيعرفها، وتا هي مجهده وتا هي كتصدق مع بزاف ديال الناس. الكافور، عرفتو كافور تمشي عند العطار تقول عطيني كافور البلدي، جيبي خوتي الكافور تبخري بيه سويمينه. بديتي بالاثنين سالي بالاثنين، بديتي بالخميس سالي بالخميس، سويمينه. الفاخر هو براسه تا هو تبقى ملي تيشعل مزيان تهزو فيخره وطفيها في داك الماء المقري، تا هو سويمينه، طفيها في الماء البيض. المهم الماء ديال شي بركة الا كان عندكم سويمينه، والسيمانه كتحسي براسك فوق فيكيك. تخيلي شي حاجة اللي بسيطة. شنو كاين اخرى ثاني؟ هي اللي قلت لكم على الملحة. اهم حاجة الله يرضي عليكم وبغينا نركزوا عليها حيت بزاف ديال الناس ما كيديروهاش، هي ملي المجمر كتبخري فيه. وكتحيدي العوينة وتجيبي البخور وما تخلي ما ديري، وكتخلي ملي كيطفى كيرجع داكشي كلشي اللي كان هك كيرجع فك. علاش؟ حيت المجمر باقي عندك في الدار. داك الرماد وداكشي راه كلشي عندك في الدار. كان جده وجداك، انا عاقلة على جده الله العظيم، وعاقله على واحد القيطه بحال هكا غادا بالمجمر وغادا ضاربه، حيت كانوا عندنا دار جده، كانت عندنا وحده في العروبية وحده في المدينة. وبدات غادا وتنقول لها تي فين غادا؟ قالت لك لا خاصنا ما نعسوش، زعما ما كل واحد يشد الفراش، ما نعسو تنحيدو الرماد. ايوا مشات وبقات غادا، وكانت القمره باقا عاقلة. اش وقفنا بالدار، حفرت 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 ورمات الرماد وتبرد شوية شوية، ورمات ودارت عليه التراب ورجعت. قلت لها هادشي انا في الصغر، ومني كبرت كنشوف الناس كيديروها. علاش تيا كتخلي داك الرماد ديال الدار ديال شي تبخيره؟ تبخرتي بالحرمل، تبخرتي بالتفوسيخ الفاسوخ، تبخرتي الرماد ما يبقاش عندك في الدار. كان بها هاد الالتقام منهم اليوم. انا راه صايمه الله يقبل، والله انا عزيز عليا الصيام، كنصوم ماشي ديما، هذه 13 14 15 كنصومها مرة ماشي ديما. بحال دابا اليوم انا نصوم، انا عاد اليوم وغدا ما صمتش 3 ايام، اليوم وغدا ان شاء الله الى ربي يغفر لك الذنوب. والله العظيم انا راه هبيله ماني ما كندير. المهم اللي بغيتكم تركزوا عليه، حيت الاكتمال القمر داك الماء، الله يرضي عليكم الماء، اللي عندها شي بالكو، اللي عندها شي سطح، خرجي ليا خويتم عندك، خرجي ليا سنيسلات عندك، خرجي ليا شي حاجة عندك ديما هزاه معاك. شي هاد المكانات اللي عندكم مسحوهم، هما عندي مكانات هنايا مسحوهم بالماء، انا راه عندي، ولكن ثاني غادي نعاود ندير ثاني اليوم الماء ديال القمره. مسحي ميقناتك، مسحي سنيسلاتك، مسحي ماكياجك، مسحي في دارك اليوم وغدا الله يرضي عليكم عافاكم. باش في اخباركم تقريبا غير الماء ديال القمره يقدر يفوسخك اخبارك. يلا تخيلي معايا، تخيل يلا انت عندك السحر والعكس والوينه، تخيلي دارك انت جمعتيها ودايره الماء، دايرة انا الماء ديال الشريب تا هو كنديروه في الماء القمره، تا هو كنشحنو، دايرة الماء وتتهزي داك الماء العادي تدخليه وتشدي فويطه من بعد النظافة في الدار وتمسحي كلشي وتقاد لك حياتك. تخيلي معايا وبسيطة، انت ما غتقبليهاش، انت ما كرهتيش نصيفطك انا لمولاي بوعزه، ومني تسالي مع مولاي بوعزه هبطي لك مولاي ابراهيم، ومني تزوري ليا خوتي ذبحي ليا، ومني دوزي غدوزي ليا عند واحد خيتي راه كاينه في واحد الحي شعبي، والله عرفتي انا نعطيك سميتها ولا دريسه، ايوا دخلي عندها ودقي دخلك، وهي راه مطلقه وراجلها recherché وبنتها راه سلقوطه وتا هي كتلاوط وكذا وما مجوجه ما والو، دخلي عندها وضربي عندها الكارطه، ايوا كملي وجملي نوضي ديري شي كتيتنات، هادشي اللي كتبغيو نتوما. اما زعما شي حاجة اللي ساهله بسيطة بسيطة بسيطة، انا قلت لكم على السيرون ديال اللبان الذكر راه فين حاطاه في ال coiffeuse ديالي، منين نبغي نبخر دابا راه بخرت واحد ورقة الغار دابا اليوم، انا عزيز عليك ورقة الغار مع تندير الطقوس ديالي ديال الاكتمال ديال القمر واللبان مزينات. وتخيل هادو راه ديال الطاليان، ماشي ديال العرب، ديال الطاليان هادو هما تا هما كيديروا النحيسات مرة مرة نشحنها، تا هما كنشحنهم، منين نشحنها نديرها واحد 3 ايام، ما فيها حتى عيب، حتى كديريها يلاه ما بغاش تدخل الله ما نحب من نديرها. انت مزينات النحاس في شجرة المال الرزق، وركزوا لي على الرزق، تركزوش لي على التفاهات. شي وحده تنوض تكتب لي حب حبيبي كذا، الصاحب ولا راه هو اللي خاصو يسحر لك على الراجل. ايه العيالات المزوجات كتبي لي اليوم غدا تي والبركة تي وليداتك وراجلك، كتيبة هكايا الورقة تلقى داك الغار ونوضي حركيها بخريها بها الدار، عطيها لراجلك قول له اجي كتب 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 انا وياك، ما فيها والو. نتوما عطاو هاد العادات تاع رجالكم راه عادي، راه ماشي سحر. راجلك قول لي كتب وليداتك، كتب لي واحد الرقم زوين باغي، تخيلي انت شو بغيتي دار، كتبي دارك والله العظيم. وحنا كتبوا حتى التلفازه وبغيت نضحك ودرتها وحق الله ما كتب عليكم. قلت لها راجلي بغيت كبيرة، قلت لي السينما في الصال راه عندي، قلت لي بغيتها كبيرة، قال لي انت كبيرة بزاف، قلت لي وانا نقول والله تندير تردرن. واحد المرة تخرجنا نتقداو صدقنا شارين، حنا غادي نتقداو تقاديه ما تضحكوش عليا. المهم انا راه عزيز عليا حيت كنبسط وتندير النية كلشي كنوصل ليه. المهم دوزو بخير وعواشركم مبروكه. اكتمال القمر نوضوا، شحنوا الدرقات، واخا عميها ومسحوا بها الدار.